في صباح الأحد كانت الروح تسرج خيل الوداع أمام منازلها في الجسد. في صباح الأحد كانت الروح تسرج خيل الوداع أمام منازلها في الجسد. عانقيني يقول لها قبل أن يتلاشى بصمت الأبد، عانقيني ولا ترحلي في ضجيج النهار ورمضائه، آنسيني إلى الليل حتى إذا ما غفوت ونامت بجنب السكينة، قومي على مهل واتركي حدوة الخيل في الباب كي لا يطل الحسد. الرأس، في الرأس خواطر تأتي وتروح طوال الوقت، تنحتني تبدع نحتي فأجنح خلقا أكمل. في الرأس مخاطر تغلي لا تهدأ، أين أولي يا دفتر ماذا أملي، فليرجع خلقي الأول. لغة للرضا حلوة هذه اللغة، ما اسم هذا حبيبتي؟ أفراش لنومنا أم فراش لطفلنا؟ طفلة هذه اللغة، ما اسم هذا حبيبتي؟ جمرة تسكن الندى أم ترى خمرة المدى؟ مرة هذه اللغة، ما اسم هذا حبيبتي؟ دمعة الخوف والهرب أم ترى دمغة الغضب؟ خفة هذه اللغة، توسع الصخر دغدغة، فتعالي حبيبتي للأسى كي نفرغه. غفلة هذه اللغة، فتعالي حبيبتي نسرق الليل كاملا ثم ننساه غافلا. أأنا النص والورق أم أنا اللص والحدق؟ وترى أنت من ترى، لغة تصعق الكرى أم غموض تبعثر؟ إيه ما جبت، بس إن شاء الله إذا تذكرت. عيناك أم مركبة فضاء تطوفان بي بلا انتهاء؟ عقد الثريا في يدي والبدر والجوزاء، ولست قانعا بغير تلكما العينين، فأغمضيهما علي كي أتيها في غموضك البنفسجي في المساء. وفتحيهما تري سرب الأماني في يديك غردا، وفوق خدك الشهي في الصباح أسقط كالندى. مساء وأنثى، مساء يجيء بطعم الغزل، وأنثى تطير فيك الحجل. مساء توهج من مقلتيها ومن شفتيها استوى واكتمل، تخلق منها كأن النجوم بريق ابتسامتها والخجل. كائن إلكتروني يرجع أحيانا للرف، يتأمل فيه جرائده الأولى، يسحب واحدة وكما اعتاد قديما يقرأ ذات الزاوية المائية، تبدأ تربته بالرجف. في أسفل ذات الزاوية المائية يبحث عن لايك يضغط، لكن الصفحة لا تومض، يضحك منتبها فيقهقه وجه مرسوم في آخر حرف.
وجهها وين راح السيد حب لي وجهها اخترقته العيون من الانبهار المسمر، لكننا لم نشاهد ثقوبا، ووحدي أرى سهم أخيلتي موغلا في المكان الذي أخطأته الظنون. وجهها إنما خلقته الألوهة كي تنقذ الشعر من حلم قاحل وارتجال حرون. وجهها ساعد الله من يتصفحه كل يوم، وما نضج الشيء فيه ليرسم شكل الجنون. وجهها هارب من شباك اللغة، عالق في المنام وفي الكأس يطفو، فكيف لمرآتك الآن أن تبلغه؟ في مجال أحجار يرمي حجرا في البستان، يرمي حجرا في الينبوع، يرمي حجرا في الآفاق، فتصير الأحجار طيورا وكواكب. يرمي حجرا في أعشاش الدبور، فتصير الأحجار مصائب. خباز لم يكن يحمل الأرغفة، إنها فكرة الله في المهج اللاهفة. كوميديان يا هازئا بليالي بؤسنا زمنا، اهزأ بموتك واجعل نعشه فرحا، لن يظفر الموت بالضحكات تنثرها في البحر، في الرمل، في الدمع الذي طفح. أنا أبو محمد يطالبني بنص للأطفال، لكن مع الأسف يعني ما حضرت، يعني ما كنت محضر، فإذا ممكن مقطع إذا كنت يعني ما أنساه. أرني كيف تكون البسمة، انظر نحو هلال. أرني كيف تكون البسمة، انظر نحو هلال ساطع. أرني كيف يكون الرقص، انظر نحو الشجر الفارع. أرني كيف يكون الفرح، لا تكسر غصنا لا تعبث. أرني كيف يكون المطر، افتح باب الغيمة وابحث. يعني الله يسلمك.